هل تعلم أنه هناك كلمة واحدة إذا قلتها يقوم الرسول صلى الله عليه وسلم بنفسه بمسك يدك ويدخلك الجنة؟ كل شخص يحب دخول الجنة يضع لايك ويشترك في القناة ويستغفر ربه في التعليقات. في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال إذا أصبح رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا فأنا الزعيم لأخذن بيده حتى أدخله الجنة. هذه الكلمات البسيطة يمكننا قولها بسهولة في كل يوم، فحرام أن تفوتنا هذه الفرصة. انشرها، فالدال على الخير